السلام عليكم. اليوم راح اسوي سسمي تشيكن على طريقتي. اول اشي راح احط الدجاج، طبعا لازم نستعمل صدور بالوصفة، او في عند اللي بحب يكون هيك. انا بقطعهم مربعات صغيرة بهالحجم. اكيد راح اقطع الدجاج وارجع لكم في مرحلة البهارات الطريقة الثانية. هلا بس بدي افرجيكم البهارات اللي راح استعملها للوصفة اللي هي تشيكن سسمي. راح اخذ معلقة كبيرة من ليمون بيبر، راح اخذ معلقة كبيرة من تشيكن سيزنينج، راح اخذ معلقة صغيرة من الكراش بيبر، راح اخذ معلقة كبيرة من بابريكا، ومعلقة كبيرة من جينجر مطحون، راح اخذ بلاك بيبر كمان معلقة كبيرة. هلا راح ابلش في الوصفة، تابعوني. اول اشي راح احط معلقة سمسم، معلقة ليمونجراس، ومعلقة التشيكن سيزنينج، راح اخذ معلقة بابريكا، راح اخذ معلقة جينجر، ومعلقة البلاك بيبر، وكمان الكراش بيبر المعلقة الصغيرة التي سبون. راح اخذ كب ميلك صحيح، واخذ بيضتين كمان، وراح اخذ عليهم معلقتين نشا عشان الدجاج يطلع مقرمش معايا. وراح اخلطهم في بعض. انتبهوا اني انا ما حطيت ملح على الدجاج لان البهارات عندي مالحة، وكمان راح يكون البريد كرام والطحين مملح، والصوص اللي راح اسويه كمان راح احط فيه نسبة ملح، فبيصير ملح زايد. عشان هيك ما بحط الملح للدجاج في هالخلطة. راح اتركهم منقوعين هيك لمدة ساعة وارجع لكم. اوكي، انا هيك خليت هنا كاستين بريد كرام اللي سويناه، وراح احط معهم كمان كاستين طحين هيك، وراح اضيف لهم بس رشة ملح صغيرة عشان الطحين. هيك بيكون جاهز عشان ابلش احط الدجاج فيه. راح ارجع لكم طبعا في مرحلة القلي. راح ابلش اغمس الدجاج في البريد كرام والطحين واحطه على جنب. طبعا بكون محمي الزيت مسبقا عشان اقلي فيه، ونسوي الصوص مع بعض بهالشكل. راح اخلص كل الكمية بهالشكل هذا. اكيد راح ارجع لكم في كل مرحلة راح نمر فيها.
اخذ نص كب هني، وراح اخذ نص كاسة كاتشب، وراح اخذ نص كاسة صويا صوص، وراح اخذ بس تقريبا 4 معالق من البراون صوص بحب استعمله. هذا هو الصوص، تابعوني. انا هيك حطيت الزبدة وهذه معلقة الطحين. هلا راح بس اسويهم على الغاز شوي، احمصهم ونبلش في الدقيقة. في المرحلة هاي الزبدة والطحين راح اضيف الصويا صوص، وراح احط الكاتشب، راح احط العسل. احنا عندنا العسل من كتر السكعة صراحة بيجمد البني ادم مثل الاشياء زي هيك. وراح احط كمان البراون صوص، هذه اضافة مني. وهيك الصوص بس يغلى بيكون صار جاهز. راح افرز كمية طبعا زي الذهب والجانس. هلا واضيف عجين اعتقد يكون فيه راح يصير شكل نهائي. انا خلص عندي الدجاج، راح اضيف له الصوص بهالطريقة. راح طبعا احط له السسمي يستوي بهالشكل. راح ارجع لكم مرحلة التقديم. وهيك جهز الساسمي تشيكن، ان شاء الله بيعجبكم وبتجربوه. بتقدم طبعا مع الرز الابيض وخضار اللي بيحب يسوي جنبه، بس نقله يتقله. كتير سهل وطيب. ان شاء الله بتجربوا طريقتي وبتعجبكم. شكرا لكم على المشاهدة.